هذه مزيانه لك في البرد، تقدر تاخذ une tisane ليليه قبل ما تنعس، مزيانه ليك غتعاونك. وعلاش بغيتي تعرف كيفاش؟ تبع معايا دابا. هاد ال tisane ما يقدرش ياخذها اي واحد. بالنسبة للناس اللي كيشربوا الدواء ديال تخثر الدم ما ياخذوهاش، بالنسبة للناس اللي كطلع لهم la tension ما ياخذوهاش، النساء اللي يلاه حملوا premier trimestre ما ياخذوهاش، بالنسبة للناس اللي عندهم قولون عصبي تقرحي ما ياخذوهاش. وشكون ياخذها؟ والقوه ديالها مضادة للالتهابات، الرياضيين ولا الناس اللي عندهم مشاكل على مستوى المفاصل مزيانه، كتنقص الالتهابات. شنو غنحتاج؟ المسامر. هنا مسامر، اول مسمار غنحتاجوه وتبع معايا مزيان هو المسمار ديال girofle، les clous de girofle او لا ما يسمى بالقرنفل. المضاد التهاب قوي جدا، مضاد بكتيريا، مضاد فيروسات، يعقم مزيان الجهاز التنفسي، فيه l'eugénol. يا سلام، غندير وحده، نقدر نزيد جوج، وحده كافيه كمدام، ما ديريش جوج، ما تبقايش تبعيني انا مرة مرة نقدر نخرج عليك. غتزيدي le gingembre، le gingérol، مضاد التهابات قوي جميل جدا، يساعد على الهضم، تقريبا 2 غرام، انا راه زدت شي شويه. غنزيد الخرقوم frais حتى هو 2 غرام تقريبا pour une tasse. كيفاش غنصعد من الامتصاص ديال الكركمه؟ غنزيد ال piperine اولا البزار، يساعد الامتصاص ديال الخرقوم 20 مره. تقدر تزيد فيها شوية العسل الا بغيتي تحلي، والسلام عليكم. وغدير اسيدي المياه السخونه او وتريب الحفلة كيما ديما. تبارك الله عليك الحاج علي بالموسى. بالنسبة l'infusion تقدر تخليها 8 حتى 10 دقائق في الماء. partager لي هاد la tisane الصحية مع صحابك في هاد البريد واكيا وربي.